بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون. في سياق خطاب الله تبارك وتعالى لهؤلاء المكذبين المعاندين من قريش من العرب لدعوة النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه، بعد أن ضرب الله تبارك وتعالى في هذه السورة، سورة الدخان، مثل بقوم فرعون، وكيف أن فرعون وجنوده استهزأوا بدعوة الله تبارك وتعالى وردوها، وكان مآلهم هو هذا المآل البئيس الذي انتهوا إليه من أن أغرقهم الله تبارك وتعالى ودمرهم وجعل وأورث أرضهم وديارهم وجناتهم ومقامهم الكريم قوما غيرهم. قال: كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ثم بين الله نعمته على موسى وعلى قومه، قال: ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. ثم قال الله عن هؤلاء العرب: إن هؤلاء لا يقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فهذا كان هو منتهى إدراك العرب ومنتهى علومهم أن حياتهم إنما هي فقط في هذه الدنيا وأنه لا حياة بعد ذلك، وكانوا ينكرون البعث إنكارا شديدا ويرون أنه من المستحيلات وأنه لا يمكن أن يكون، وأن الله الذي خلقهم هم يعترفون بأنه خالقهم وخالق السماوات والأرض ومدبرها، وأن خلق هذه السماوات والأرض أكبر من خلق الناس، لكنهم لم يكونوا يتصوروا بتاتا أو يذعنوا في أن هذا الرب الإله الخالق الذي يؤمنون به رب السماوات والأرض يستطيع أن يعيدهم إلى الحياة مرة ثانية، ويقولون هذا مستحيل، لا يمكن، أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون أئنا لفي خلق جديد أن هذا أمر جديد. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال: من يحيي العظام وهي رميم. من هذا يدخل فيها الكل، لا الله ولا عندهم غيره أنه يحيي العظام وهي رميم. قال جل وعلا: قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. فكان استعظامهم على الله تبارك وتعالى أن مع إيمانهم بالله في أنه خالق السماوات والأرض، لكنهم ما كانوا يرون أنه بقادر سبحانه وتعالى أن يعيدهم إلى الحياة مرة ثانية، وأن هذا أمر إذا ماتوا واختلطت أجسامهم وعظامهم وشعورهم بالأرض أنهم سيعودون مرة ثانية إلى الحياة. أإذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد، هذا أمر عندهم من المستحيلات. فالله تبارك وتعالى ذكر هذا عنهم استهزاء بعقولهم
يعني القاصرة وتكذيبهم وكفرهم، إن هؤلاء لا يقولون إن هي إلا موتتنا الأولى. سنموت موتة واحدة، يعني نعيش ثم نموت خلاص. وما نحن بمنشرين، هذه يعني عندهم حقيقة راسخة لا يمكن أن تتبدل. وما نحن بمنشرين يعني أننا لن نعاد إلى الحياة مرة ثانية، لن ينشرنا الله تبارك وتعالى يخلقنا خلقا ثانيا أبدا. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. كان يقول النبي يلا هات لنا يعني هات آباءنا الذين ماتوا لنؤمن لك بأننا يعني سنعود. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قال جل وعلا هم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. يعني إهلاك الله تبارك وتعالى للظالمين هذا في مقدور الله تبارك وتعالى وقد فعل، وأنتم أيها، هذا تهديد بأن الله تبارك وتعالى يهلكهم كما أهلك السابقين بكفرهم. ثم بين الله تبارك وتعالى لهم أنه لو لم يكن هناك بعث ولا نشور لكان لا معنى لهذا الخلق، لا معنى لوجود السماوات والأرض، تصبح كأنها لعب. قال جل وعلا وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. كيف يكون الخالق الذي تقرون أنتم بأنه هو خالق السماوات والأرض يخلق السماوات والأرض ثم يعيش الناس، هذه الناس الذين يعيشون على هذه الأرض ما يعيشوا بمؤمنهم وكافرهم وصالحهم وفاسدهم وظالمهم ومظلومهم، ومن يعيش ويفعل ما يشاء ثم يموت الجميع ولا يكون هناك جزاء لا للطائعين ولا للعاصين، ولا يأخذ ظالم حقه من ظالمه، ويموت الجميع وتنتهي القصة وتصبح على هذا النحو كأن الله تبارك وتعالى خلق السماوات والأرض للعبث وللعب. تعالى الله عن ذلك. لا يمكن أن يكون الرب الذي خلق هذه السماوات والأرض إلا رب حكيم يضع كل أمر في نصابه، وأنه لا يمكن أن يفعل شيئا عابثا ولاعبا سبحانه وتعالى. يقول جل وعلا وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين، للعب. ولو لم يكن هناك بعث ونشور وأخذ لكل عامل جزاء، المجرم يأخذ جزاءه والمؤمن يأخذ جزاءه لكان هذا لعبا، وكانت الحياة ليست لها هدف وكان هذا الكون ليس عقلا، ما له أي عقل ولا له أي غاية ولا له أي. وخلق الخلق، هذا الخلق العظيم، السماوات والأرض والشموس والأقمار، هذا الخلق العظيم خلق كله بدون له يكون له هدف ولا له غاية، إلا أن يعيش الناس على هذا النحو ويأكلوا ويشربوا وكل منهم يعتقد ما يشاء ويصطرعوا ثم يموت الجميع ولا حكومة. أين الرب سبحانه وتعالى الذي خلق هذا؟ تعالى الله عن ذلك. الله يقول أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. فما يكذبك بعد بالدين؟ ما الذي يكذبك أيها الكافر بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ فالله أحكم الحاكمين، فكيف يمكن أن يجعل في ملكه وفي مملكته يجعل الكافر والمؤمن سواء، المجرم والمؤمن سواء؟ فنجعل المسلمين كالمجرمين، المسلمين الذين انقادوا لأمر الله وأطاعوه من الرسل والأنبياء ومن أطاعهم يجعلهم الله تبارك وتعالى كبقية المجرمين من الكفار فيجعل مصيرهم واحد؟ ويمكن أن بعض هؤلاء الكفار مات في عزه ومات المؤمن في وهو يعني مضطهد مظلوم كما حصل لأصحاب الأخدود والذين فتنوا والذين قتلوا على أيدي هؤلاء المجرمين، فتكون النهاية أن يموت هذا وهذا ولا يعني ينتقم الله من ظالم ولا يثيب الطائعين. فنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون؟ فلا شك أنه يعني إنكار البعث معناه اتهام للرب تبارك وتعالى بأنه خلق خلقه سدى وعبثا، وأنه لا حكمة من وراء هذا الخلق. فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، تعالى الله وهو الملك الحق أن يكون يعني خلق خلقه وخلاهم يفعل كل منهم ما يشاء ثم لا يحاسب مجرما على إجرامه ولا يثيب طائعا ومسلما على طاعته وإسلامه. تعالى الله عن ذلك. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين، ما خلقناهما إلا بالحق. ما خلق الله تبارك وتعالى السماوات والأرض إلا بالحق،
وهذا بالحق. أولا السماوات والأرض فيها إظهار لقدرة الرب الإله سبحانه وتعالى. كيف يعرف خلقه عظمة الرب وسلطانه إلا بهذه المخلوقات العظيمة؟ لما خلق هذه المخلوقات العظيمة، لما نصب السماء ووضع الأرض وبسط هذا الكون على هذا النحو، عرف الرب تبارك وتعالى، عرفت قدرته وعظمته. فالذي خلق هذا الخلق العظيم هو الإله العظيم سبحانه وتعالى القوي القادر. فهذا أولا، هذا من تعريف العباد بصفاته سبحانه وتعالى، خلقه العظيم الذي خلقه ونصبه على هذا النحو. ثم من بيان صفاته سبحانه وتعالى، لما كان هو الرب الرحمن الرحيم الودود الكريم، فإنه سبحانه وتعالى أيضا هدى أهل الإيمان إلى طاعته ومحبته، يتودد إليهم ويتعطف عليهم سبحانه وتعالى، ويرحمهم ويزكيهم ويرعاهم ويكرمهم بصنوف إكرامه سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة. فهذا من آثار صفاته سبحانه وتعالى. ولما كان هو الرب سبحانه وتعالى الفعال لما يريد، إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد، وأنه القوي القاهر سبحانه وتعالى، فإنه كذلك أظهر قوته وقهره وفعله في أعدائه سبحانه وتعالى. فوجود هؤلاء الأعداء وما كان من فعلهم وما كان من عقوبة الله تبارك وتعالى لهم، هذا إظهار لصفات الله تبارك وتعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. فخلق الجنة من رحمته وإحسانه وإفضاله سبحانه وتعالى لأهل طاعته، نسأل الله عز وجل أن يجعلنا منهم. وخلقه للنار سبحانه وتعالى هي كذلك من آثار قوته وبطشه سبحانه وتعالى وعقوبته، وقد جعلها الله تبارك وتعالى لأهل معصيته. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون، فهؤلاء أعداء الله تبارك وتعالى كذلك عاملهم الله تبارك وتعالى في الدنيا هنا بما يستحقون به، كما عامل كذلك أهل الإيمان بما يستحقون به. فهذا من الحق، هذا من الحق الذي من أجله خلق الله تبارك وتعالى السماوات والأرض، ولتجزى كل نفس بما كسبت، ولتجزى كل نفس بما كسبت. فمن الحق الذي من أجله خلق الله السماوات والأرض أن يجزي الله تبارك وتعالى كل نفس بما كسبت، إن الله سريع الحساب. ليجزي الله تبارك وتعالى أهل الإيمان بإيمانهم، ويكافئهم على صبرهم وعلى جهادهم وعلى إسلامهم له وعلى طاعتهم سبحانه وتعالى. وكذلك ليجازي الله تبارك وتعالى أهل الكفر والعناد كذلك بكفرهم وعنادهم سبحانه وتعالى. ما خلقناهما السماوات والأرض إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون، ولكن أكثر الناس لا يعلمون، غافلون عنها، غافلون عن هذا الأمر، لا يعلمونه. قد تركوا الرب تبارك وتعالى خلفهم مظهرين ولم يفكروا في شيء من هذا، وعاشوا كالبهائم وكالأنعام، يأكلون ويشربون ويتمتعون ولا يفكرون ولا يتدبرون في خلق السماء والأرض. ما عندهم أي تدبير، يشوفوا هذه السماوات والأرض يأكلوا ويشربوا. لقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. فهو غافل عن هذا الخلق وعن لماذا خلقه الله تبارك وتعالى، وغافل عن لماذا أوجده الله تبارك وتعالى في الأرض. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار؟ لا يمكن، استحيل أن يسوي الله تبارك وتعالى بين هذا وهذا. فالكافر غافل، يعيش لاهي لاعب، يأكل ويشرب ويتمتع وهو غافل عن غاية هذا الوجود وعن هذا الخلق. ثم بين الله تبارك وتعالى بعد ذلك في ختام هذه السورة، هذا صورة أو الحكمة من خلقه سبحانه وتعالى لمخلوقاته. فقال جل وعلا: إن يوم الفصل كان ميقاتهم أجمعين.
إن يوم الفصل يوم حدده الله تبارك وتعالى للفصل بين العباد يوم القيامة. سمي يوم الفصل لأن الفصل بمعنى الحكم الفاصل الذي يحكم الله تبارك وتعالى فيه القرار النهائي الأخير في كل أحد، هذا يوم القيامة. وكذلك هو يوم الفصل لأن الله تبارك وتعالى يفصل المؤمنون في جهة، هذول أهل يمين، والكفار في والمنافقين في جهة، هذول أهل يسار. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين، قد جعل الله تبارك وتعالى ميقات وقت كلهم أجمعين، المؤمنون والكافرون كلهم لهم يوم معين ليفصل الله تبارك وتعالى، الله بنفسه سبحانه وتعالى وليس غيره الذي يفصل، بل الله تبارك وتعالى بنفسه يفصل بين عباده سبحانه وتعالى. أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم، على الله لا على غيره. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. ثم حدث الله تبارك وتعالى عما يكون في هذا اليوم، قال يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون. هذا اليوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون. المولى هو الولي الذي يوالي الآخر، كل من له، والعرب تطلق المولى على كل، تطلقه على السيد، وتطلقه على العبد، وتطلقه على الأخ، وتطلقه على الحليف المحالف، إنه مولى. والرابط بين هذا المولى هو الذي يقوم بينه وبين الآخر علاقة يجعل كل منهما يوالي الآخر، ومعنى يواليه يعني يحبه وينصره ويقوم معه ويؤيده. فالأخ أخوة النسب تجعل الإخوة يعني كل منهم يوالي الآخر، والحليف مع حليفه إذا كان هذا غريب من هذا من قبيله وهذا من قبيله، لكن بينهم حلف فإنهم يكونون أولياء يوالي بعضهم بعضا بهذا الحلف. وإذا كان السيد وعبده، بين العلاقة بين السيد والعبد تجعل العبد يوالي السيد والسيد يوالي عبيده، لأن هؤلاء عبيده، والعكس كل منهم يعني يوالي الآخر. بين التابع والمتبوع، المتبوع الرئيس وبين من تحته، هؤلاء يقوم علاقة التبعية بين هذا وهذا، تقوم علاقة تجعل كل منهم يوالي الآخر. فلا مولى يغني عن وليه وعن مولاه في هذا اليوم، كل له شأنه، لا يبحث أخ عن أخيه، ولا رئيس عن مرؤوسيه، ولا مرؤوسين عن رئيسهم، ولا حليف عن حليفه. كل ولاية وكل علاقة تجعل هذا يوالي هذا تنقطع يوم القيامة. ما أحد يوالي أحد. يوم يفر المرء، أولا يقول الله يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه عن الآخر. فلا أحد يفكر في هم أحد، يعني كل يكون همه كافية. لكل امرئ منهم يومئذ شأن له، شأنه بنفسه يغنيه، يعني عن النظر وعن المساعدة في هم الآخر. فكذلك تتقطع الأسباب بين الأتباع والمتبوعين، كما قال تبارك وتعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. أنداد لله، هذه تابع ومتبوع، يحبونهم كحب الله. قال جل وعلا والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا. الذين اتبعوا اللي هم المتبوعين، الرؤساء والقادة، من الذين اتبعوا يعني أتباعهم من الشعوب ومن كان يواليهم، ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب، تقطعت بهم أسباب الصلة والمودة والعلاقة التي كانت تربطهم وتجعل كل منهم يوالي الآخر ويحبه ومستعد أن يموت في سبيله بالروح والدم. كانوا يهتفون أننا يعني نواليكم. فهذا يوم القيامة الله يقول وتقطعت بهم الأسباب
وقال الذين اتبعوا هم الأتباع لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. فلا يوجد هناك مولى ينصر وينفع مولاه في هذا اليوم مهما كان ولو كان حبيبه. الأخلاء يومئذ، هذه يعني ولاية الخلة والصداقة، الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. فعلاقة الخلة والصداقة، علاقة النسب، علاقة التابع والمتبوع، كل هذه لا أحد يعني يقيم لا علاقة تربط أحد بأحد من هؤلاء يوم القيامة. يوم لا يغني الغناء هنا اللي هو النافع والفائدة، يعني لا يفيده. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون يعني من الله تبارك وتعالى. فالكل خلاص مستسلم لله تبارك وتعالى. وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون. يوم القيامة يقال وقفوهم وهم ذاهبون إلى النار ما لكم لا تناصرون، لماذا لا ينصر بعضكم بعضا وتقومون كما كنتم يعني تتناصرون ويعني ينصر بعضكم بعضا في الدنيا، ما لكم لا تناصرون؟ قال جل وعلا بل هم اليوم مستسلمون. خلاص ما عندهم أي يعني استطاعة أن ينصر أحد منهم الآخر فيما حل بهم من العذاب والنكال، بل هم مستسلمون لأمر الله تبارك وتعالى. فالله يحذرهم من هذا اليوم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون. ثم قال جل وعلا إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إلا من رحم الله من أهل الإيمان، رحمهم الله تبارك وتعالى، رحمهم في الدنيا بأنهم كانوا في يعني في دين الله تبارك وتعالى وفي هدايته وفي توفيقه. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، فقد والاهم الله تبارك وتعالى وأخرجهم من ظلمات الكفر إلى نور الإسلام، وحماهم الله تبارك وتعالى من الشيطان، وقال للشيطان إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، وأخلصهم الله تبارك وتعالى فساروا في دربه وفي طريقه سبحانه وتعالى. فهؤلاء الذين رحمهم الله تبارك وتعالى في الدنيا بالإيمان وبالعمل الصالح يرحمهم الله تبارك وتعالى يوم القيامة، فهم إخوة كذلك، تبقى لهم أخوتهم وموالاة بعضهم لبعض. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد. العزة بمعنى الغلبة، العزة في لغة العرب هي الغلبة، وتقول العرب من عز بز. من عز بز يعني يعنون بز يعني استلم، من غلب استلم، يعني الذي يغلب الآخر فإنه هو الذي يسلب. فالعزيز الله هو العزيز أي الغالب سبحانه وتعالى الذي لا يغلبه أحد. الرحيم سبحانه وتعالى بعباده المؤمنين، فإنه من رحمته سبحانه وتعالى بعباده المؤمنين فإنه هو الذي أكرمهم بالإيمان وأنقذهم وهداهم سبحانه وتعالى سبلهم، وبالتالي هو ربهم ومولاهم في الآخر. ثم بين الله تبارك وتعالى كيف سيعذب هؤلاء الكفار، فقال جل وعلا إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن شجرة الزقوم، شجرة الزقوم الله تبارك وتعالى أخبر عنها في مكان آخر في القرآن، فأخبر بأنها شجرة تخرج في أصل الجحيم، يعني نباتها في أصل النار، مو يعني ثمار تستورد أو يؤتى بها من مكان غير النار إلى أهل النار، لا، بل هي نابتة في أصل الجحيم. وما يعني ظنك بشجرة يكون النار يعني تضرب جذورها في النار وتنبت في النار، إذن هي تتغذى بالنار، فشجرة تتغذى بالنار، فما ظنك بثمارها؟ لا بد أن تكون ثمرتها يعني خلاصة النار عياذا بالله.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين. وما ظنك ب يعني شجرة يشبه طلعها وفروعها كأنها رؤوس الشياطين، والشيطان دائما هو محل يعني البشاعة لأنه لعين وطريد الرب تبارك وتعالى، هو الذي لعنه الله تبارك وتعالى. وعندما نشبه شيئا ببشاعته شكلا وموضوعا نقول شيطان، فالله تبارك وتعالى شبهه برؤوس الشياطين، وإن كان الناس لم يروا رؤوس الشياطين لكن أصبح في خلدهم وفي فطرتهم وفي وصف الأوصاف التي جاءت في الشيطان بأنه من أبشع مخلوقات الله تبارك وتعالى شكلا، كما أنه من أبشع مخلوقات الله تبارك وتعالى موضوعا في كفره وفي عناده وفي لعنة الله تبارك وتعالى له. فشبه الله تبارك وتعالى يعني هذا بهذا، قال طلعها كأنه رؤوس الشياطين، ثم قال جل وعلا فإنهم قال إنها شجرة، قال إن شجرة الزقوم الذي هذه صفتها طعام الأثيم، يعني ثمارها يطعمها الأثيم، الأثيم فعل الإثم، طعام الأثيم. ثم صور الله تبارك وتعالى طعمتها عياذا بالله، قال كالمهل يغلي في البطون. المهل في لغة العرب هو كل معدن مذاب، كل معدن مذاب العرب تسميه مهل. فإذا أذابت المعدن مثل الرصاص أو النحاس أو الحديد أو غيره فهذا المذاب يسمى مهل. والمعدن غليظ يعني كثيف، كثافته شديدة، فإذا أذيب يكون كثافة شديدة جدا ولا يذاب إلا في حرارة عالية، فسمى الله تبارك كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. الحميم هو الماء، الماء إذا بلغ حده فإنه يغلي، فهذا مهل ولكنه ليس في أول يعني درجات الذوبان، وإنما في أعلى درجات الذوبان عندما يبدأ بالغليان. فشبه الله تبارك وتعالى غليان هذا الزقوم في بطون آكليها عياذا بالله كغلي المعدن المذاب خارج غلي النار. وقد قال صلى الله عليه وسلم يا عباد الله اتقوا الله. النبي يحذر صلى الله عليه وسلم يقول يا عباد الله اتقوا الله، يعني خافوه. فلو أن قطرة من الزقوم قطرة واحدة قطرت على أهل الأرض لأفسدت على الناس معايشهم، كانت تفسد على أهل الأرض كلهم عيشتهم. قطرة واحدة يعني بلغة الناس الآن أن الأرض تصبح غير صالحة لسكن الناس كلهم، فتفسد على كل الناس معايشهم، يعني تفسد هواء الأرض، تفسد مياهها، تفسد زروعها، لا ينبت فيها زرع، لا يصلح فيها ماء، لا يصلح فيها هواء، من قطرة واحدة في الأرض كلها. ثم يقول النبي فكيف بمن هو طعامه وشرابه، يعني كيف بمن يكون طعامه وشرابه من هذا الزقوم ليلا ونهارا، هذه طعامه ولا طعام له إلا هذا، كما قال جل وعلا إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سوى الجحيم. وقال إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. مو يأخذ يعني قطرة واحدة وإنما تملأ بطنه من هذا فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم عياذا بالله. نقف عند هذا ونكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.